السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم معايا فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم بيتزا اللي كتجي رائعه. عجينه ديالها كتجي قطنيه، كتجي محمره، كتجي مثل المطاعم. وغادي نشارك معكم حتى الصلصه اللي غادي نحضر بها هذه البيتزا. اللي اول مره كيشاهد القناه ديالي فاشتركوا في القناه وفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. غادي نبداو بسم الله على بركه الله. بالنسبه لهاد العجين اللي كتجي روعه بدون بيض، ولكن كتجي عجينه اللي ناجحه 100%. يعني البيتزا ديالها كتجي خطيره بزاف. بالنسبه لهنايا الفورص فغندير نص كيلو ديال الفورص، غادي نزيد عليه 2 المعالق ديال السنيده، غادي نزيد 1 المعلقه ديال الزبده، اي زبده عندكم. انا استعملت هنا غير ديال البواطه، معلقه اللي ما تكونش عامره بزاف. وغادي نزيد عليها الحليب اللي كيخليها تجي لنا رطبه وكتجينا فتيه وكتجي زوينه. عندنا 2 المعالق كبار ديال الحليب اللي يكونوا عامرين. غادي ندير الملحه، بالنسبه للملحه على حسب الذوق ديالكم. وغادي ندير الخميره الفوريه، هنايا معلقه صغيره ما عمراش، راه دابا كاينه الحراره يعني دغيا كتخمر لينا البيتزا ديالنا. هنايا المكون اللي كيزيدها كيخليها تجينا محمره وزوينه هو هذا العسل. عندي معلقه كبيره ديال العسل، غير العسل العادي، انا ما كانش متوفر عندي العسل العادي فدرت معلقه كبيره ديال العسل الاحمر. هنايا غادي نضيف 2 معالق كبار ديال زيت الزيتون. بالنسبه لي فانا غادي نديرها في العجانه تعجن لي، وانتم الا ما عندكمش فممكن انكم تعجنوها بيديكم ودلكوها مزيان. العجينه ديالها ما كتجيش قاصحه وما تجيش مرخوفه بزاف، كتبغي تلكوها مزيان. صافي هنايا انا غادي نبقى نضيف الماء بشويه حتى تجمع لي العجينه وكنخليها تدلك لي مزيان. هنا غادي نزيد في السرعه ديال العجانه وغادي نخليها حتى تدلك لي وغادي نطفي عليها. صافي هنايا كما لاحظتوا كنبقى نضيف الماء غير بشويه. والعجينه ديالتي صافي هنايا كتجي على هذا الشكل هذا، تكون العجينه رطبه ما كتكونش قاصحه. صافي هنايا غادي نحيدها من العجانه وغادي نديرها في اناء باش نخليها تخمر ليا. هنايا غادي ناخذ واحد الاناء، غادي ندير له زيت الزيتون، غادي ندهنه بزيت الزيتون. وغادي ناخذ العجينه ديالي وغادي يعني ندهنها بالزيت من الفوق ومن التحت ونخليها نغطي عليها نخليها تتخمر لي تيضاعف لي الحجم ديالها. كما لاحظتوا شوفوا العجينه كيفاش كتجي رطبه وكتجي زوينه، كتجي رائعه هذه العجينه، ما كتجيش نهائيا معجنه، كتجي قطنيه. ان شاء الله غير جربوها غادي تنجح معكم، غير تبعوا المراحل. صافي هنايا غادي نغطي عليها، ندير فيلم اليمونتير ونعاود ندير واحد الفوطه من الفوق ونخليها حتى كتخمر لي. عاد غادي ندوز باش غادي نحضر صلصه اللي غادي ندير بها البيتزا ديالي. هنا خديت الكاسرول ديالي وخديت 2 مطيشات حكيتهم، ضفت عليهم واحد درس ديال الثومه حتى هو حكيته. غادي نضيف زيت الزيتون، يعني كنطيب غير بزيت الزيتون وهي بيتزا كتجي رائعه بزيت الزيتون. غادي نضيف واحد الراس ديال مطيشه ديال الثومه بودره. انايا هنايا درتهم بجوج وانتم ممكن ديروا غير وحده، يعني يا اما تكون طريه او لا بودره. ضفت واحد المعلقه صغيره عامره ديال لاصوص طوماط. هنايا خديت زعتره حكيتها ما بين يدي هكا باش تطلق لينا المذاق ديالها، والملحه على حساب الذوق. غادي نخلي لاصوص ديالي طيب فوق العافيه حتى توجد لي ان شاء الله وغادي نطفي عليها. هنايا غادي ندوز باش غادي نحك الفرماج. هنايا غادي ندير 2 الانواع ديال الفرماج، ممكن نتوما ديروا غير نوع واحد. انا درت غندير موتزاريلا وغندير هنايا عندي فرماج حمر هو اللي كنحكو هو الاول. بالنسبه لهاد الحكاكه البنات بصراحه وليت هي اللي كنستعمل، منين خديتها وليت هي اللي كنستعمل، كتجيني هكا صغيره وحتى الحكه ديالها في الفرماج كتجي زوينه كتعطينا الفرماج رقيق وكيجي زوين في الشكل ديالو. صافي هنايا غادي نحك الفرماج ديالي كامل. هنايا خديت حتى موتزاريلا حتى هي كنحك فيها، والعجينه ديالتي راها خمرات وممكن نتوما تخليوها حتى يضاعف الحجم ديالها. راه العجينه ديال البيتزا كل ما خمرت بزاف كل ما جاتنا زوينه، وعرفتي العجينه ديالها راها كتجي واعره بزاف. صافي هنايا غادي ناخذ العجينه نخويها من الهواء اللي فيها وغادي نقسمها على 2. غادي ندير 2 ديال البيتزات. بالنسبه للحشوه ديالهم بنفس الحشوه غندير بحال ولكن غادي نزينهم. غتشوفوا الطريقه ديال التزيين ديالهم، يعني نديروا هكايا بيتزا اللي نوعوا شويه، ما نبقاوش غير بيتزا غير نطلقوا
نطلقوها ونديروا لاصوص والحشوه من الفوق. قلت علاش لا ما نديروش هكا العجينه نزينوها بواحد الديكور هكا كتجي حتى في المنظر كتجي زوينه. هنايا صافي خديت الكره الاولى وغادي نطلقها، درتها غير بيدي المره الاولى وغادي نستعمل المدلك. غادي نطلقها مزيان، يعني انا درتها رقيقه راه ما خليتهاش غليظه، وكما لاحظتوا فالعجينه راها زوينه ومتلوكه مزيان، وكتجي هاد المكونات اللي كندير فيها كتجي بها واعره بزاف. صافي هنايا من بعد ما طلقت العجينه ديالي خديت هاد الصينيه اللي هي ديال البيتزا. انا كنفرش ليها ضروري بابي كويسون هكا باش ما تلصقش لي. صافي هنايا خديت الفرماج. بالنسبه للفرماج اللي درت هنايا درت الموتزاريلا. خديت الفرماج وغادي نشكل واحد الدائره على العجينه من الفوق، وهاد الفرماج ما نديروش في الراس ديال الدائره، لا نخليو واحد شويه ديال العجينه عاد نديرو الفرماج ديالنا على هاد الشكل هذا. من بعد ما كملت الفرماج كامل دورت الدائره كامل، فهنايا كنجمع العجينه ديالي من الراس ديالها وكنديرها على الفرماج على هاد الشكل هذا. كنتمنى يكون واضح لكم. كناخذ العجينه وكنغطي الفرماج ديالي وكنبرك عليها من الجناب هكايا باش ما يخرجش ليا من الطيب لي ما تحلش ليا العجينه. كتجي على هذا الشكل هذا، راه ساهله ولكن كتعطينا واحد الديكور زوين بزاف. صافي غادي نستمر كما لاحظتوا، وانا كنغطي الفرماج ديالي فضروري كما قلت لكم كنبركوا على العجينه من الطرف ديالها باش من يطيب لي ما يخرجش لينا الفرماج على برا. هنايا خديت واحد المقص وبديت كندير كنقطعها، يعني كتكون تقطيعه مائله على هذا الشكل هذا كما لاحظتوا. غادي نقطعها كامله، يعني غير الدائره اللي راني درت فيها الفرماج هي اللي كنقطعها. من بعد غادي ناخذ هذوك الودينات، ودينا غادي نخرجها على برا، ودينا غادي ندخلها للدائره ديال العجينه. كما لاحظتوا راه باين، راه الفيديو يعني شارح راسو. كما لاحظتوا وحده كنخرجها وحده كندخلها حتى نكمل الدوره ديال البيتزا ديالي. هذا الشكل كيجي زوين بزاف، وانتم ممكن ديروا اي شكل بغيتو. كيشتو كيفاش كتجي. وحتى ملي كنقسموها كنقطعوها بالمقص فكنقطعوا الفرماج ديالها، يعني ماشي غير كنديروا واحد التقطيعه خفيفه، لا كندخلوا في هذيك الدائره اللي دوزناها بالفرماج. فكان المقص ملي كنضربوه كنهبطوه شويه لتحت باش هكا حتى ملي نبغيو نشكلوها كتجينا يعني ساهلين نشكلوا دوك الودينات نخرجوهم وندخلوهم كما بغينا. هنا خديت لاصوص طوماط اللي وجدت معكم ودهنت بها الوجه. وبالنسبه هنايا غادي نزينها، انايا درت واحد العلبه ديال الطون. غادي ناخذ الكالامار. انا عندي كالامار هكايا طويل، انا ما تيعجبنيش بصراحه هكا طويل في البيتزا، ولكن ما عندي ما ندير. هادشي اللي كان عندي هو اللي قديت به. كيعجبني يكون دائري ونقطعوه هكايا رقيق. حتى هو غادي نزين به. وغادي ناخذ القمرون حتى هو غادي نزين به، يعني درت هنايا الطون، درت القمرون ودرت الكالامار. كتجي لذيذه كتجي رائعه بصراحه هاد البيتزا. انا اليوم درتها بالفواكه البحر. وانتم بالنسبه للحشوه اللي عندكم ممكن ديروا لادان، ديروا الكفته، ديروا غير الطون والبصله والفلفله والشامبينيون، كيبقى لكم نتوما الاختيار. المهم هو العجينه اللي عطيتكم راها عجينه ناجحه 100%، يعني ما غاديش تحشمكم نهائيا، وكتجي يعني اسفنجيه ما كتجيش معجنه نهائيا. هنايا خديت سوريمي وزينته على هذا الشكل هذا. غادي ناخذ زعتره نحكها ما بين يدي ونرشها من الفوق، وواحد خيوطه رقاقين ديال زيت الزيتون. بالنسبه للفران انا كنزين فيها، راني كنت شعلاه من قبل، يعني ملي بديت كنطلق في العجينه انا شعلت الفران كنخليه يسخن ليا مزيان. درجه الحراره ديالي 250. ضروري الفران يكون سخون مزيان باش هكا غير تدخلوا البيتزا دغيا طيب لكم وتخرج. الا كان الفران ما سخونش قبل وما كانش سخون فما كتجيكمش بيتزا رطبه، وما كتجيكمش كتجي قاصحه بصراحه. صافي هنايا دخلت لاطا ديالتي الفران. هنايا دزت ندير في الكره الثانيه ديال البيتزا، فكنزينها حتى هي كنعمرها. راه نفس الحشوه اللي درت في الاولى درت في الثانيه. وبالنسبه للتزيين هنايا بالنسبه للمقص ما قطعتش مزيان، ما دخلتوش حتى للتالي، درت غير من الفوق هكا باش تجيني مغايره على البيتزا الاولى. بالنسبه للفرماج فما تنديروش دابا حتى كطيب لي، عاد كنخرجها كندير الفرماج وكندخلو غير كيذوب لي وكيخرج. بالنسبه لهاد البيتزا راها طابت لي. دابا غادي ندوز باش غندير ليها الفرماج، يعني خليط ما بين موتزاريلا وفرماج الحمر، فرماج ايدام. غادي نديرو وغادي ندخلها غير تذوب لي ونخرجها باش تشوفوا الشكل النهائي ديال البيتزات اللي حضرت معكم. فبصراحه راه كيجيو لذاذ بزاف، والعجينه ديالهم عفوا فكتجي روعه.
وهذا هو الشكل النهائي بالنسبه للبيتزا الاولى اللي شاركت معكم. وطريقه التزيين ديالها فكتجي رائعه، كتجي لذيذه بزاف. وكما لاحظتوا حتى التزيين كيزيدها واحد الجماليه. يعني نغيروا شويه من البيتزا اللي كنديروا دائما، يعني غير كنسرحوها وكنديروا فوق منها الحشوه. هنا وهي سخونه غادي نقطع معكم باش تشوفوا العجينه ديالها كيفاش كتجي. راه كتجي واعره بزاف، غير جربوها وخليوا لي رايكم في التعاليق منين تجربوها. خليوا لي تقولوا لي كيفاش جاتكم، واش زوينه ولا لا. صافي هنايا غادي نقطع معكم واحد المورسو هكا باش تشوفوا وهي سخونه. راه حرقاتني. شوفوا كيفاش كتجي، راه كتجي بحال ديال المطاعم، كتجي روعه روعه روعه. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم، وكنتمنى نكون خفيفه ظريفه على قلوبكم. كنتمنى تكونوا استفدتوا معايا ولو بالقليل. واللي اول مره كيشاهد القناه فما تنساوش تشاركوا في القناه، تفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. ما تنسونيش من اللايكات والتعاليق ديالكم الزوينه. نتلاقاو ان شاء الله فيديو مقبل بحول الله. تهلاو ليا في ريوسكم ومع السلامه.